السلام عليكم ورحمة الله. كمبيوتر ماكينة بعدها يضرب، بعدها يلتمس الضفير أو يضرب. هذه الكمبيوترات كلها غيرناها وبرمجناها. هذا كله خربان. في كمبيوترات ما تتصلح وفي كمبيوترات تتصلح. عندنا هنا قسم برضو حق إصلاح كمبيوتر. صلح في كمبيوتر. الكمبيوترات هذه ينكشف بالأجهزة، هذا الريسيستنت ينكشف بالجهاز ده. هذا كمبيوترات تويوتا حق الهونداي. بهذا جهاز برضو ترانزستور ينكشف. والهونداي. وهنا اي سي نحن نغير دائما. شايفين هذا اي سي حق الماكسيما لين 2005 6 لين 7. وهذا اي سي حق الكويلات برضو ماكسيما لين 2007. وهذا الجديد اي سي حق الكويلات حق نيسان التيما والماكسيما والانفينيتي كلها زي كده. ونحن نغير دائما. هذا كمبيوتر هذا كمبيوتر حق نيسان 2008، نيسان التيما 2008. في له نفس الاي سي ده راكب هنا. شوف نفس الاي سي. بعدها يضرب ونحن نغير ونحط له واحد جديد، نجيب جديد ونغير له جديد. والكمبيوتر هذا غالي، ده طبعا يكون غالي في تشليه، يكون 500 600 بعدين 800. ونحن نوفر الزبون نغير له نسوي له إصلاح نفسه عشان ما يكلفه كتير. إذا جاب الكمبيوتر من تشليه 500 600 غير البرمجة وفك تركيب يوصل زيادة. فنحن نفس الكمبيوتر نصلحه وخلاص بسعر أرخص. هذه الجهاز ده هواء حرارة. الجهاز ده كده بس تحط له زي كده الاي سي بس بالهواء ويطلع اي سي، يخرج اي سي بسهولة. هذا جهاز حقه. هذه اي سي اللي غيرناه اول. هذه خربانة الاي سيات اللي غيرناه اول. هذه دائما حق الكويلات والبخاخات وزي كده يجي. برضو هذا جهاز يكشف ريسيستنت يكشف. هذه كمان كمبيوتر كلها خربانة. دائما هذا الاي سي هذا دائما اللي يخرب في النيسان. عندنا قسم إصلاح كمبيوتر سيارات. السلام.